كل سنة وانتم طيبين. النهاردة آخر يوم في سنة 2020، وطبعا في نفس اليوم كل سنة التلفزيون المصري عندنا ضيوفه كلهم بيبقوا من النوع ده. ماذا يقول علم الفلك وعلم الأبراج عن العام القادم؟ بالترحيب بضيفتي دكتورة هلا عمر، خبيرة الأبراج وعلم الفلك. يا ترى أبراجنا السنة الجاية بتقول إيه؟ الأبراج عبير فؤاد انضمت لنا وقولي لنا بقى أخبار السنة الجاية إيه؟ تيجي معادنا مع إنبوكس برجك إيه مع خبيرة علم الفلك والأبراج سابي. احنا معانا الأستاذة مايا ناجي عبر الصوت والصورة، خبيرة الأبراج، بنرحب بيها. لكن النهاردة عندنا ضيفة مختلفة خالص، ضيفة ما بتطلعش في التلفزيون، ما بتقعدش غير مع الرؤساء والمشاهير، ضيفة توقعاتها ما بتجليش أبدا. معانا ومعاكم النهاردة نوستراداموس البلقان، أو زي ما بيسموها بابا فانجا. الحكاية بتبتدي في سنة 1911 في قرية نوفوسيلو في بلغاريا. أب وأم ربنا رزقهم ببنت جميلة، لكن ما لحقوش يسموها حتى، لأن الدكاترة قالوا لهم إن البنت قدامها أيام وتموت. لكن تحصل معجزة والبنت تعيش ويسموها فانجيليا، وتعيش حياة عادية جدا لغاية ما يجي اليوم اللي يغير مجرى حياتها. إعصار قوي جدا بيجي المنطقة اللي ساكنة فيها ويهد البيوت كلها وياخدها من مكانها، وتختفي الأيام. وبعدين الأهالي يلاقوا طفلة بتعيط على الأرض ومش قادرة تفتح عينيها من التراب اللي جواها، وتفقد بصرها للأبد. لكن ترجع لأبوها وإخواتها وتروح المدرسة وتتعلم بطريقة براين، لغاية ما يتفاجئوا في يوم بفانجيليا بتقول إن في كائنات غريبة جت وقالوا لها على كل اللي هيحصل في الكوكب السنين الجاية، وإنها لما بتقابل أي حد وبتسمع صوته بتشوف تاريخه كله كأنه فيلم شغال قدامها من أول ما بيتولد لغاية ما بيموت، وإنها ما تقدرش تغير مصيره، لكن تقدر بس تقول له ايه هو مصيره. وطبعا الناس قالت عليها مجنونه، ولان الكلام ده ضد العلم كان لازم العلماء يتدخلوا وقالوا احنا نعمل اختبار نقعدها مع ناس ما تعرفهمش ونشوف هتقدر تحكي تاريخهم ومستقبلهم فعلا ولا لا. وعملوا كده فعلا، والنتيجه كانت صدمه. لقوا ان 80% من كلامها كان دقيق جدا وهي بتوصف تاريخهم ومستقبلهم. انت متخيل واحد ما يعرفكش يقدر يحكي لك قصة حياتك كلها اللي فات منها واللي جاي؟ وطبعا النتيجة دي لما ظهرت شهرتها وصلت كل حتة وسموها بابا فانجا، لدرجة انه في 1942 القيصر البلغاري بولس الثالث كان بياخد رأيها هل اخلي ولائي لألمانيا في الحرب العالمية الثانية ولا لا. يعني كانت بتحدد مصير شعوب، والخبر انتشر في العالم الأوروبي كله. وفي سنة 1952 قالت إن جوزيف ستالين رئيس الاتحاد السوفيتي هيموت السنة الجاية. وطبعا الكلام ده ما عجبش الناس في الحكومة، وكان سبب في إنها اتحبست في السجن لغاية ما مات فعلا سنة 1953. وطبعا الناس خافت منها وخرجوها من السجن. وعلشان كل الأحداث دي سنة 1989 الناس قالوا لها انت ممكن تموتي في أي لحظة وما نعرفش ايه اللي هيحصل في المستقبل على الأرض، ما تقولنا كده ايه اللي هيحصل في كل السنين الجاية كده سنة ورا سنة. وفعلا صديق المشاهد حكت لهم كل حاجة، ومش عاوزك تخاف من اللي جاي، لأن حاجات كتير حصلت من اللي قالته. زي مثلا انها قالت ان في طيور فولاذيه هتهاجم امريكا، وده اللي حصل في 11 سبتمبر 2001 لما الطيارات وقعت برجين التجاره. وقالت برضو ان في موجه ضخمه هتيجي وتغطي ساحل كامل بناسه ومدنه وكل حاجه هتختفي تحت الميه، وده برضو اللي حصل في تسونامي، زلزال 9 ريختر على سواحل تسونامي يغرق اكتر من 3000 ميل من الارض. وقالت برضو ان الرئيس ال 44 لامريكا هيكون راجل من اصل افريقي، وطبعا كلكم عارفين هي تقصد باراك اوباما. واخر تنبؤاتها واخطرها اللي لسه حاصله دلوقتي انها قالت ان تكرار الرقم 2 5 مرات في تاريخ 22/2/2020 هيخلي العالم يواجه فيروس خطير منتشر ومحدش هيعرف يوقفه. كان فيه واحدة عرافة مشهورة جدا في العالم زمان، كان اسمها فانجا. تنبأت انه في بداية سنة 2020 السنة دي، يعني تنبأت بانه فيروس او مرض خطير هينتشر في العالم، يعني ملوش حل. الفيروس ده او المرض ده مش هيكون له حل. وماتت فانجيا في سنة 1996 وهي عندها 84 سنة، والبيت بتاعها بقى متحف كبير، ولغاية النهاردة كل سنة يشوفوا فانجا قالت ايه عن السنة اللي بعدها. بس هنا لازم نسأل سؤال مهم، هو ازاي حد ممكن يعرف المستقبل؟ اللي قدامك ده جريج برادن، مؤلف امريكي، بيقول ان الاحداث المهمة اللي بتحصل في العالم لازم تمر بدورة معينة وترجع تتكرر تاني. ولما حب يثبت الكلام ده جاب خبراء في مجال الكمبيوتر والرياضيات والفيزياء وخلاهم يبرمجوا الكمبيوتر بخوارزمات معينة
بحيث ان لو حط التاريخ بتاع السنة اللي حصل فيها حاجة مهمة الكمبيوتر يقول له ان الحاجة دي هتتكرر تاني امتى. وراح مجرب وحط تاريخ سنة 1941. التاريخ ده للي ما يعرفش ده اللي اليابان ضربت فيه الاسطول البحري الامريكي في ميناء بيرل هاربور، وامريكا بتعتبر التاريخ ده من اسوأ تواريخها. والمفاجأة صديقي المشاهد ان الكمبيوتر لما حطوا له التاريخ ده قال لهم ان في حادث مأساوي تاني هيحصل زيه في 2001، وطبعا ده كان تاريخ 11 سبتمبر 2001 اللي هو تاريخ ضرب البرجين. فممكن يكون العراف اللي بيتنبأ بالاحداث دي بيبقى عنده المقدرة ان هو يستخدم الخوارزميات دي علشان يتوقع اللي هيحصل في المستقبل. طب ده بالنسبة لمستقبل العالم، مستقبل انا بقى مين هيعرفه؟ بص، يعرف مستقبلك دي صعب قوي وممكن تكون مستحيلة، لكن يتوقع مستقبلك دي اللي ممكن. في سنة 1997 لاعب الشطرنج المشهور كاسباروف كان ساعتها اعظم لاعب شطرنج محدش بيقدر يكسبه، لحد ما جت شركة صممت جهاز كمبيوتر اسمه ديب بلو IBM عشان يتحداه في الشطرنج. هتقول لي وايه علاقة ده بمستقبلي؟ العلاقة ان الجهاز ده كان عنده القدرة ان يحسب 200 مليون احتمال في الثانية الواحدة، وكان بيتوقع اللعبة الجاية اللي هيلعبها كاسباروف قبل ما يلعبها. يعني بيتنبأ بالمستقبل، بس بيتنبأ على اساس الخطوة اللي هيلعبها كاسباروف. وفعلا قدر الكمبيوتر انه يخليه ينسحب قدامه. يعني حابب اقول لك بسهولة جدا ان مستقبلك ممكن اي حد يتوقعه نتيجة الخطوات اللي انت بتعملها في حياتك. يعني انت مثلا لو انسان رياضي، اي حد بسهولة هيتوقع انك هتعيش حياة صحية واطول من انسان بيشرب سجاير ومش رياضي مثلا. ولو انت فاشل في شغلك، بسهولة جدا هنعرف ان مستقبلك انك تترفد من الشغل. فالخلاصة احب اقولك ان كل اللي بيطلعوا في التلفزيون دول بيقولوا كلام ممكن يتحقق عندك بس مش هيتحقق عند غيرك، لان مش كلنا بنعمل نفس الخطوات ومش في نفس الظروف. طفي التلفزيون احسن وشير الفيديو واشترك في القناة عشان تشوف الفيديوهات القديمة وتستنى الفيديوهات الجديدة. سلام، اشوفكم الحلقة الجاية.